هذا باب العباس، سجلوا أسماءكم فيه. أخوتي الأعزاء، نحن عند كاشف الكرب أبا الفضل العباس. رسالتي إلى جميع أخوتي المتابعين وبالخصوص الشعب العراقي، الله يديم الفرحة عليكم إن شاء الله بجاه الزهرة. أقسم عليكم بحق حامل اللواء أبا الفضل العباس اللي يشاهدنا اللي يتابعنا، أرجو منكم عدم الرمي، الله يوفقكم. هاي رسالتي لكم من جوار أبو الفضل العباس، والله يديم الفرحة علينا العراقيين جميعا بجاه الحسين. أقسم عليكم كل من يشاهد هذا المقطع ينشره إكراما لأبو فاضل، إكراما لأبو فاضل، الله يوفقكم. هذا أبو فاضل، أقسم عليكم بالعباس أخو زين، يكون يديم الفرحة عليكم بس بدون رمي. جزاكم الله خير. أخوكم وخادمكم ليلة الجمعة إن شاء الله تقضوا حوائجكم عند أبي الفضل العباس قاضي الحاجات إن شاء الله.